السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد، فيديو ديال عبايات الصلاه. بما ان العواشر هادي ورمضان على الابواب وشعبان تبارك الله راه غادي، درت لكم عبايات ديال الصلاه، وكل فيديو غندير لكم موديل جديد ديال عبايات الصلاه. اليوم بدينا بعبايات الصلاة ديال الكريب، وكل مرة غنديروا موديل جديد، وغنكمل لكم بالموديل ديال الكيمونو. المهم غنخليكم معايا فيديو زوين، وتحت طلبكم، بما انكم خليتوا لي بزاف د اللايكات وبزاف د القليبات وطلباتكم على راسي وعيني، طلباتكم اوامر. قلت لي بغيتوا نمره واحدة اخرى، لحقاش البنات والله غير صبروا عليا، راه الفيديو اللي فات مازال ما كملناش les commandes ديالو. داكشي علاش قررت انني غادي ندير لكم نمره واحدة اخرى. بالنسبة للكلياني اللي كانوا déjà تعاملوا معايا قبل، يبقاو معايا انا في النمرة القديمه، وبالنسبة للناس الجداد يبقاو يدخلوا للنمره اللي غنحط لكم دابا، النمرة الجديدة في الواتساب. ولكن باش تسهلوا على البنت، غادي تصيفطوا لها screen ديال الموديل اللي بغيتو، تحت منه العنوان كامل. البنات عافاكم عافاكم عافاكم، ما تقولوش الحومه كذا والسميه والكنية وصافي، les détails ديال les détails. عرفتوا البنات علاش كنطلب لكم les détails؟ مثلا الزنقه، الحومه، رقم الدار. راه ال livreur ديال الامانة الا ما كانش العنوان واضح كيحطها غير في البوسطه وخاصك انت تمشي ليها. كان العنوان كامل راه كيخرجها لك. هذا من جهه، وباش تسهلوا حتى على البنت ما تجيهاش داكشي صعيب. حاجة واحدة اخرى، اليوم غنصور لكم هذا اللون ديال الموف في الكيمونو مبرا. كنت صورت لكم داك المرة الكحل والخضر والبوردو، وبغيت نصور لكم هذا اللون هذا لاني صورته بزاف د البنات وما بان لهمش مزيان، خصوصا ان المبره كل مرة كي كتبدل في اللون. بغيت نقول لكم ان اي لبسه عندك في البلاكار حبيبتي، جبديها، غسليها، حدديها، وغتولي هكا، غتولي كتحمق. راه حنا اللي كنبرزو ديك اللبسه وحنا اللي كنخيبوها. ما كاينش شي لون خايب، ما كاينش شي لون ما زوينش، ما كاينش شي حاجه، حنا اللي كنزينو حاجة ولا كنخيبوها. واول موديل غنصور لكم هو هذا الموف. في التصاور كنصوروا البنات ما كيبان لهمش مزيان، قالوا لي لا لبسيه لينا اختي، ولبست لكم مع هذا ال body. الموديل الاولاني اللي كنت درت لكم البنات راه دخل ليا في الباج وفي ال taupe، كمية قليله من ال beige وال taupe، كاين في ال noir، ولكن ان شاء الله ان شاء الله بعد غدا غادي يكون عندي بكمية كثيره. حتى هذا الموديل هذا كيجي غزال. شوفي لي اختي الموف، شوفي ديال الاناقة يا اختي، شوفي واعر واعر. شوف اختي، وحتى هادو البنات 260 درهم، توصيل 40 درهم، البوديات 100 درهم. واختي غير ما بغاش يتفركس، غير باش تسهلوا عليا سكرين. هادو standard ما فيهمش les tailles، البوديات اللي فيهم les tailles باش تسهلوا عليا كيف كنقول لكم، screen تحت منه السمية والكنية، تحت منه العنوان، مثلا حي المقاومين، رقم الدار 15، زنقه 13، المدينة اسفي مثلا. انا ما عارفاش هاد العنوان، غير تنقول على الله وصافي. يلا ندوزو للموديلات الاخرين. ودابا اختي دزت لكم الموديل ديال العباية الصلاة. اليوم البنات بما اننا كبداية بديت لكم بالموديل اللي simple، اللي تقدري تصلي به، تقدري تمشي به للجامع، تقدري تمشي تجيبي به وليداتك للمدرسه، تقدري تمشي تسخري به، تخرجي به للمدينه، يعني basique و simple، ماشي ديك العباية اللي كتكون ب les strass وب هكا مشارجيه بزاف، وفي نفس الوقت ماشي بسيطة كاع، ما فيها حتى شي ديكور. هادو البنات ديال الكريب، ماشي ديال الخيط، ديال الكريب، تيجيو standard، تيجيو بالشال لاصق فيهم هكايا، يعني ملصق من هنا، كديري عليك بحال هكا هكا، وكيجيو هكايا. هانتوما اللي نبغي نقول لكم راه كاين عندي في 5 ديال الالوان وهما standard. بالنسبة للعرض من هنا حتى لهنا راه تقريبا 70 البنات، يعني راه تلبس كاع les tailles من ال M حتى لل double XL 7. الطول ما فيهمش بزاف، يعني تقريبا شي متر و40 هكاك صافي. والثوب ديالهم كريب ما تيكمش ما حتى شي حاجة. هانتي شفتوا كيفاش كيجي. واللون الثاني اختي هو هذا، هانتي كتشوفي اختي، ما قلت لكمش الثمن ديال هاد العبايات 160 درهم. شوفوا الثوب كيفاش داير، ما كيلصق ما حتى شي حاجة، ثوب غزال البنات. هانتوما فنين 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 هاد العبايات 160 درهم، توصل 40 درهم فين ما كنتي، واخا تاخدي حتى 20 بياسه غتخلصي 40 درهم وحده. تابعت لكم هاد اللوينات ديال الباج باش تعرفوا الفرق بيناتهم. كاين هاد ال beige taupe وكاين الاخر مغلوق شوية بحال قهوي. هانتوما البنات شفتوا زوينين مريحين في اللبسه، مئدبين، 160 درهم. اللون الثالث اختي هو هذا الموف انوي. اللي نبغي نقول لكم هاد العبايات اللي ما بغاش هاد الصقلي، خلاتها مولات الصقلي والمدني، راه تقدروا تلبسوهم على deux faces، يعني على ال face الاخرى. ها انتم بحال دابا من هنا، ها انتم من الداخل راه كيكون مخيط simple، يعني ما فيه حتى شي حاجة، تقدري تلبسيها على deux faces. غزالين غزالين غزالين، تشوفوهم فنيون ديال الكريب و160 درهم، توصيل 40 درهم. يعني كتقام عليك العباية بالتوصيل ديالها الا خديتي بوحديتك ب 200 درهم، اما الا خديتي زعما مع عائلتك كلها راه تقدر تقام عليك ب 10 دراهم ولا ديال التوصيل، لان زعما تفارضوا هكايا كل وحده تاخذ وحيده. دوزو اللوين الاخر والاخر مبخر. شوفي يا اختي هادي ياجوري ولا orange ولا غزال البنات كيحمق. شوفي شفتي كيف قلت لكم راه فيهم في العرض من هنا حتى لهنا 70، من هنا حتى لهنا 70. البنات بالنسبة للجلابه deux pièces راه حسمنا الموضوع فيها. فاش قلت لكم بانني كنت غلطت في داك الفيديو، قلت لكم بلي الثمن ديالو 280 هو راه 380. من بعد تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله كان عليهم واحد الاقبال كثير، ولكن راه ما بقاوش عندي les tailles بزاف، بقات عندي ال M وال L. مثلا في هذا اللون هذا عندي فيها ال M وال L، هذه اللي لابسه انا البنات راه ال L، وها شوفوا كيفاش جاتني ال L وال M، وباقي عندي في الكحل وباقي عندي في الزرارق ديال هذاك اللي كنقول لكم قلب السكر، هذه L. تعمدت البنات نعاود نلبسهم لكم باش تشوفوا la taille اللي انا لابسه. انا لابسه دابا غير ال L بوحدها، وهادو اللي هاد اللوينات بثلاثة اللي صورت لكم بقات لي فيهم غير ال M وال L، وثمن 380 درهم. والكحل بالخضر ديالها حتى هو بقات فيه ال M وال L، والثمن ديالهم كيف قلت لكم 380 درهم. ال M وال L. شوفوا انا راه كنلبس شي مرات حتى ال XL وراه جاتني، ها انتم. هانتوما البنات دابا لبست لكم هاد الجليبه، مع انني هاد الموديل كنت باغية حتى نصورو مع جليبات ديال اليد. انا درتو لكم غير باش تعرفوا الفرق بين جلابه اليد وجلابه الماكينة، راه ماشي شرط، راه نقدر نجيب لكم جلابه simple هكا ما فيها لا طرز لا والو، وهذه دايرة 1300 درهم، ونجيب لكم اللي درت لكم قبيلة بالطرز وكيبان الالوان وهادو دايرة غير 380 درهم. كيكون فرق في الخدمة، كيكون فرق في الثوب، كيكون فرق في ال qualité، ما كيعنيش ان الاخرين خايبين، ولكن كل اذواق. مثلا هذه كاين وحده كتقول انا بغيت simple ولكن بغيت الثوب شي حاجة واو وبغيت الخدمة باليد. هذه البنات شوفوا كيفاش داير الثوب، ها انتم هذا كمخه، هاد الثوب سميتو الكمخه، ملي نقول الكمخه كمخه هذا البنات كيوصل حتى ل 500 درهم. كاين حتى مغلى وكاين الرخيص. انا كنقول لكم هذا الغالي على تقليدي، وهذا الثوب ديالو المسلين ديالو ديال الصقلي جيب الراندا. هذه البنات نشوف نقرب لكم باش تشوفوا. هذه البنات الخدمة ديال برش، هذه البنات الخدمة واخا تشوفوها رقيقه، هذه برشمان باليد غير بالعقيدات وداكشي طريسنا داكشي على حقه وطرقه. هذه جليليبه ديال واحد الكليانه كما كتشوفوا simple بسيطة سهل ممتنع. اختارت انها هي اللي بغات لي ديدات، الا لاحظتوا اللي درنا هكا، هي اللي بغات لي ديدات قصيورين، قالت لك باش في الصيف دارت bracelet بان، دارت موكينات بان، ومن بعد قالت لي ديري لها القميص بالراندا باش الا بغيت نلبسها هكا يبان، بغيت نلبسها بوحديتها تبان. فهمتوا؟ هذه اللي بغاتها غادي نخدمها لها. غير هو البنات الثوب ديال الرشمه ديال الكمخه كل مرة كيفاش كتخرج، يعني مرة تخرج كبيرة مرة صغيرة مرة، المهم كتختلف وصافي. ولكن جلابه ديال النخوه وديال الهمه والشان، لبستها لكم غير باش تعرفوا الفرق. كاين فرق بين الماكينة، بين البرشمان، بين الراندا، بين كل حاجة وثمنها كيف كنقول لكم. ودابا اختي غنصور لكم الهميزات. عقلتوا على هاد الكيمونويات البنات اللي صورت لكم في البرد، في البداية ديال البرد، في الاشكال والانواع والالوان. بقاو عندي منهم جوج حبات. فاش كنقول لكم شي حاجة بقات ليا منها جوج حبات، ما كيعنيش انني دايرة فيديو على جوج حبات، هادو كنقول بقات جوج حبات. اما مثلا العبايات او لا الكيمونو الاولاني بغيتو حتى الجملة على راسي وعينيا. شوف اختي هاد الموديل هذا ديال الكيمونو هذا بقات لي منه غير هاد الحبة وداير 150 درهم. هذا ديال الفودا زويون في رمضان هادشي غنحتاجوه، وهذا كيف قلت لكم داير 150 درهم، بقات حبه وحده. وغنوريكم موديل اخر. كنتمنى تكونوا فهمتوني البنات. هاد الموديلات كيف قلت لكم راه خدمت فيهم شهر دابا، تقريبا شهر ونص هكا. دابا انا ملي جيت كنقلب كنلقى بياسات هكا وكيعجبني انا ندير لكم شي برومو في فيديو، شي هميزه شي حاجة هكا. المهم حتى هادي بقات حبه وحده. غنوريكم البوديات الباج ديالهم au top. بالنسبة لهاد البوديات هادو اللي بحال اللي لابسه انا، كاين فيهم هاد الباج هذا، وكاين هاد ال taupe هذا، هاد اللون مغلوق هكا، شفتوه في L XL M، يعني كاين في les tailles. ومن بعد غتكون عندي منه حتى quantité كثيرة. يعني اللي بغى شي حاجة مرحبا، على راسي وعيني. هذا البنات ديال الكاشمير، شوفوا هذا حتى هو بقات لي منه حبه وحده. هذا oversize، يلبس XL وال double، كيجي هكا بطقطاقات وبالجويبات في الجناب، كيجي بهاد الخديمه بحال هكا. وهذا الثمن ديالو 220 درهم. بقات حبه وحده حتى من هذا. هاد الفيديو درتو غير باش نصور لكم العبايات والموديل ديال الكيمونو الموف باش يجي واضح، لان ما بقاش quantité كثيرة من اللوينات الاخرين، وقلت ما فيها باس ندخل لكم les promos بما انهم كيعجبوكم. هاد الموديل ديال هاد الجليبه بديت كل مرة غنحط لكم حتى من الجلاب ديال اليد. هادي البنات crêpe de soie ماشي روزا، تنقول لكم crêpe de soie، ال qualité مزيانه. شوفوا الخديمه هذه بالراندا بال gourmette، شوفوا الخديمه فنه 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 فنه. هانتوما بالتضريس باليد بطبيعة الحال. هذه تلبس L XL، واللي بغا راه غنصاوبها ليه على عبارو، شي حاجة زوينه، شي حاجة فنيونه cute. هاد الجلابه ديال الصيف، ولا بغيتي تكملي الاطلاله الصيفيه. شوفي اختي معايا هزيتها، شوفي لي الله البنات، راه غندخل لكم البزيطمات وندخل لكم الصيكه، ندخل لكم الجديد اختي. البنات فكرت واحد الملاحظة مهمة جدا جدا جدا، بما انني غادي نحطوا اليوم جوج ديال الرقومه وجوج ديال النماري، اللي دوزات commande هنا وهنا في نفس الوقت ما غاديش نصيفطوا لها la commande، لان هكا غادي نتخربقوا حنايا، نوليو بحال غتبغي تخرجنا ال commande على جوج خطرات. يعني غتصيفطي غير نمره وحده، ما تصيفطيش جوج. الا لقينا النمرة ديالك هنا وهنا غت annuler la commande ديالك اوتوماتيك. وباش تسهلوا علينا كيف قلت لكم، صيفطوا ال screen ومع المعلومات، ما تصيفطوش فيديو ولا غير بالهضره audio، ولا صيفطوا screen تصويره ديال الموديل اللي عجبكم ولا taille ديالكم. مرحبا على راسي وعينيا. عافاكم بغيتكم تخليو لي بزاف د اللايكات، لان هما اللي كيشجعوني وكينوضوني من داك العكاز اللي كيكون فيا، وكنحط لكم الجديد. تهلاو فراسكم حتى الفيديو الجاي. بغيتكم تخليو لي كيف ديما القليبات ديالكم، وتخليو لي شنو هو اكثر لون ديال العبايات اللي عجبني، وتدعيو معايا. الله يسهل عليكم حتى نتوما. تهلاو فراسكم، bye bye.